لو احنا دخلنا على الموقع بتاع كاسيو اللي هو الساعات الإسلامية ساعات اليد، هنلاقي إن هو في خطين إنتاج للساعات. خط القديم اللي هو البراير كومباس اللي مزود بالبوصلة مغناطيسية بتدل على اتجاه القبلة، والتاني الغير مزود بالبوصلة براير ألارم اللي هو مزود بمنبه لمواقيت الصلاة فقط. خطين الإنتاج بتوع الساعات سواء عن منبه للصلوات فقط أو المزود بالبوصلة هو بيبقى نفس الخصائص، ولكن الاختلاف فقط في الشكل. هنا هنلاحظ ان ده الموديل الوحيد المزود بإطار للساعة ستانلس ستيل أو حزام للساعة ستانلس ستيل. الثلاث ساعات دول فقط مزودين بحزام ستانلس ستيل، الباقي بيبقى عبارة عن بلاستيك أو ريزن هو راتنج. طبعا المقارنة هتبقى بشكل أساسي ما بين الموديل سي بي دبليو 500 اتش دي 1 اي في والموديل سي بي اي 100 دي 1 اي في. لو ضغطنا على اللينك بتاع كل ساعة هيدخلنا على الصفحة الخاصة بالساعة دي اللي واضح فيها مزايا الساعة بالكامل زي ما انتم شايفين، بالإضافة لإمكانية تحميل الكتالوج أو الأوبريشن جايد دليل التشغيل. نفس الموضوع مع الساعة الأخرى هنا، تقدر انت تخش تعرف كل الخصائص بالتفصيل بتاعت الساعة وتحميل الأوبريشن جايد أو دليل التشغيل الخاص بالساعة وكيفية تظبيط الساعة بسهولة لأول مرة. هنا هنبص على الفرق ما بين الساعتين. براير كامبوس سي بي دبليو 500 على اليمين، براير الارم اللي هو سي بي اي 100 على ايدينا الشمال. دي ساعة انالوج زي ما انتم شايفين، فيها عقارب وسيرفو موتور وكلام زي كده بيتحكم فيها. دي ساعة ديجيتال بالكامل. طبيعة الحال استهلاك البطاريات اقل. الساعة دي فيها بطاريتين اس ار 927 دبليو وبيخلصوا تقريبا في حوالي سنتين كعمر او استخدام طبيعي. دي فيها بطارية واحدة سي ار 2032، المفروض ان معياريا او قياسيا بتخلص في حوالي 7 سنوات. الساعة دي هنا فيها ماجنتيك كامبس او بوصلة مغناطيسية بتشير للشمال المغناطيسي والقبلة المغناطيسية بدون الحاجة لمعرفة اتجاه الشمال. فيها درجة الحرارة توين سنسور زي ما انتم شايفين. طبعا المقاس بتاع الساعة أصغر، السمك بتاع الساعة أقل، دي أتقل يعني دي أكبر وأسمك وأتقل. الووتر ريزيستنت دي 50 متر اللي هي البراير كومباس 50 متر. الساعة الأخرى 100 متر. الاتنين الجسم هنا الخارجي مصنوع من البلاستيك بيسموه ريزن تقريبا، والإزاز بتاع الساعة مصنوع برضو من البلاستيك فسهل الخدش. عشان كده أنا الساعة دي حطيت عليها كفر بلاستيك لحماية الإزاز بتاع الساعة، مقاوم للخدوش 9H شبيه للي بيتحط للشاشة بتاعة الموبايل. طبعا هو مش واضح هنا في التصوير، ولكن في زي فقاعة هواء بسيطة جدا تحت الإزاز. بالنسبة لحزام الساعة أو الواتش باند الستانلس ستيل، الحزام بتاع الساعة المزودة ببوصلة أفضل وأجود من الحزام بتاع الساعة الغير مزودة ببوصلة، لأن هو بيتقفل على نفسه بزاوية 180، تقدر أنت تتنيه بزاوية 180. التاني ما ينفعش كده، فده ما بيبقاش مريح في اللبس لأن هو بيشيل الشعر أو بيشد الشعر بتاع الإيد، بالإضافة إن هو بيبقى أسهل في عملية التقصير غير الحزام التاني. دي طبعا من الخصائص بتاعتها ان ممكن توري لك مواقيت الصلاة لتاريخ معين. دي ما فيهاش الخاصية دي. الحاجات المتشابهة ما بين الساعتين، الاتنين فيهم مواقيت الصلاة. بتقدر تعرض مواقيت الصلاة لحوالي 70 مدينة حول العالم مسجلين في الساعة بالفعل، بالإضافة ان انت تقدر تدخل اللونجتيود واللاتيتيود او خطوط الطول والعرض او احداثيات اي مدينة خارج ال70 مدينة دي. تقدر ان انت تعرف تقويم الهجري زي ما انتم شايفين، تقدر تغير الساعة، تقويم الميلادي، تقويم الهجري. نفس الشيء هنا، ده التقويم الهجري. هلاحظ اختلاف التاريخ الهجري ما بين الاتنين. التاريخ الصحيح 16، ففي الساعة المذكور فيها 15 هقدر ان انا استخدم خاصية الاوفست لزيادة يوم على التاريخ الحالي. نقدر نشوف مواقيت الصلاة زي ما انتم شايفين، دي نفس الموضوع. هنلاحظ ان الساعة هنا بتعرض مواقيت الصلاة بعقرب الثواني، ان هو بيشير ان الصلاة القادمة صلاة الظهر. هنعمل كده، نتحرك على العصر.
15. هنا صلاة المغرب الساعة 5:31 PM، وصلاة العشاء الساعة 7:01 وهكذا. الفجر، السان رايز أو الشروق، والظهر. في طبعا تنبيه لأوقات الصلاة، عبارة عن منبه أو بيب لمدة 10 ثواني أو 10 تكات. في عندك ديلي ألارم أو مؤقت يومي. في عندك وان تايم ألارم تقدر تظبطه. تقريبا الاتنين فيهم حوالي 5 منبهات يومية ينفع ان هي تتظبط. تقدر ان انت تعمل سيجنال لكل ساعة زي ما قلنا. فيها ستوب ووتش، فيها كاونت داون تايمر، تقدر تعمل صوت لأزرار الساعة عند الضغط عليها، بالإضافة لإضاءة الشاشة الخلفية زي ما احنا شايفين هنا. الإضاءة الخلفية هي ضعيفة شوية لأنها وان ليد. طبعا الإضاءة ضعيفة جدا في الساعة دي. الإضاءة إلى حد ما أقوى. بعد توقيت أي صلاة بيقول لك إن انقضى وقت قد إيه من الصلاة اللي فاتت. ده كان استعراض سريع للساعتين، أبرز الحاجات اللي تشابهوا فيها واللي بيختلفوا فيها، بالإضافة للمميزات كل واحدة. بإذن الله هعمل فيديوهات عن كل ساعة على حدة، كيفية الضبط بتاعتها ومزاياها والشاشات المختلفة فيها. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.